الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين كالمبتدعة والمشركين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو يتولى الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الأمين صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فأنا عبد الله بن حسين الداري أعلن أمام الإخوة التوبة والرجوع إلى الله في كذبي على الشيخ صالح الفوزان، وقد سبق وأعلنت توبتي للشيخ نور ظنان قبل أسبوعين، والشيخ يشهد بهذا، ولربما تشاغل بالدروس ولم يبلغ الشباب. وأقول لكم ما حملني هذا على هذا الفعل إلا حب الظهور والرياسة والبروز أمام الناس، الذي أسأل الله عز وجل أن يخلصني منه. وأقول للشباب الذين نشروا صوتيتي أن يتقوا الله عز وجل وأن يحذفوا ما نشروا، لأنهم لم يتبينوا مني أني تبت أم لا. وقد كتبوا في المنشور أني نصحت فكبرت وعندت، وفي الحقيقة لم ينصحني أحد إلا في الأيام الأخيرة، ومن نصحني تراجعت أمامه. والذي حملني على هذا الفعل الخبيث أعيد لكم، والذي فعلني على هذا الفعل الخبيث حب الظهور والبروز أمام الناس، الذي يسأل الله عز وجل أن يخلصني منه. أسأل الله عز وجل أن يخلصني منه. أسأل الله عز وجل أن يخلصني منه. فأستغفر الله وأتوب إليه، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله